الموبايل فين؟ بص يا زميلي. ايه ده الموبايل بيعمل معاك ايه؟ انا بشوف الكاميرا، اصل انا جايب نفس نوع الموبايل بتاعك. ايه ده؟ إيه اللي علي بعته ده؟ اكيد دلوقتي قاعد مع بناته بيخوني. ايوه الصوت ده هيجي منين؟ انا هرن عليه ونشوف هو بيعمل ايه من ورايا. كنسل. يا حقير يا خاين، لما تجيلي انا هوريك هعمل فيك ايه. حلو، ببعتها لي الصوره دي. ابقى تاني. طب ايه احنا هنفضل قاعدين؟ ما يلا طيب كفايه كده. طب نشرب ده. طب لو انت وراك حاجه روح وانا اجي وراك. خلاص اروح انا عشان اتاخر. ماشي حبيبي. عايز حاجه؟ ماشي. ببعت له الصوره النبي واتس. ماشي ابعتها لي. ماشي حبيبي. بسم الله. يا مندو ايه ده؟ رايحه فين كده؟ امال صاحبك فين بقى ان شاء الله؟ انا ما شفتوش من الصبح بصراحه. شفتوش من الصبح ازاي؟ ده قال ان هو خارج معاك. خارج معايا؟ ما هو كان خارج معايا. طب ما خرجتوش ليه مع بعض؟ ما هو بص بصراحه هو راح مشوار تاني. هو في مالك؟ لا مفيش، انت اللي في حاجه يعني ولا ايه يا مندو؟ انا ما فيش حاجه، بس حاسك يعني متعصبه ومتوتره وشكله هو مزعلك، وانت بصراحه ما تستاهليش. مزعلني؟ وانت عرفت ازاي ان هو مزعلني؟ باين عليكي يعني. أنا مش عارف بصراحه. طب انت رايحه فين؟ طيب فهميني. انا رايحه مشوار مهم. انت في حاجه عايز تقولها يعني ولا ايه؟ بصراحه انا مش قادر اسكت على اللي بيعملوا عليه ده. هو بيعمل ايه يا مندو؟ قولي ما بيعملش ايه يا بسمله؟ ده بيعمل كل حاجه، وانت بنت طيبه وما تستاهليش اللي هو بيعمله ده. انت تستاهلي حد احسن منه. يعني اللي في دماغي صح. انا عايزك انت تهدي وان شاء الله كل حاجه هتتحل. هو فين دلوقتي؟ بص انا هبعت لك لوكيشن كمان شويه وتروحي تشوفيه وتعقليه زي اي ست عاقله. هو انا لسه هستناك تبعت اللوكيشن؟ هتروحي تدوري عليه بنفسك؟ الخيانه دي صعبه قوي. والله زي ما بقول لك كده بيخوني. لا انا لازم اتطلق دلوقتي. مش عارفه فين، دورت عليه مش لاقياه. يا بسم الله. دورت على مين في ايه؟ دورت على مين؟ مالي؟ انت كنت فين يا علي؟ انت كنت فين؟ ما انا قايل لك ان انا خارج مع مندو. مين؟ انت كداب، انت ما كنتش مع مندو. انت كداب. بتتكلمي كده ليه؟ انت اللي تتكلم. انت ايه البرود اللي انت فيه ده؟ كانك مش عامل حاجه. في ايه برود ايه وكداب ايه؟ مالك؟ لا اسمع بقى عشان نشوف صوت مندو في الضحكه بتاعته. مين يعني دي؟ مين دي؟ ايه ده؟ انت بعتها من الشات بتاعك يا علي. الشات بتاعي اللي انا بعت؟ انا مش بعت حاجه. انا ما بعتش. ما بعتش؟ امال مين اللي بعت؟ امي. مين اصلا؟ ما اعرفش صوت مين دي اصلا. ما تعرفش صوت مين ولا انت عشان اتكشفت فبتحاول تبرر وتكذب زي كل مره؟ اتكشفت ايه وابرر ايه؟ انا كنت مع مندو. هرن لك على مندو دلوقتي. ما ترنش على حد، انت كذاب وخاين. عايزه يكذب معاك ولا ايه؟ يكذب ايه؟ بقول لك ايه، اهدي كده عشان تفهمي، عشان انت كده شاكه فيها والموضوع كبران في دماغك. انا مش هسمع كلامك ولا كلام مندو. انا اكيد متفقين مع بعض. انا هكلم لك مندو دلوقتي. انا مش هكدب عليك يعني اكيد. وانا الصوت ده ممكن يكون بالغلط. الو يا مندو. انا مش كنت قاعد انا وانت على الكافيه دلوقتي ولسه مروحين؟ بص عليه شويه كده، معايا حاجه عايز اخلصها لا معلش. لا كلمني دلوقتي. لا انت لازم تقول لي دلوقتي. مش كنا احنا مع بعض دلوقتي؟ انا مش فاهم يعني. ما كناش قاعدين امتى يا عم؟ يعني ايه يا مندو؟ انت هتهزر ولا ايه؟ احنا لسه قايمين من على الكافيه انا وانت لما وصلتني وقلت لي انا رايح مشوار. يا عم انا كان ورايا حاجه ولسه ما شفتكش اصلا. لسه ما شفتنيش؟ في مالك يا علي؟ في حوار معاك؟ طيب يا ابني انا مش كنت انا وانت لسه قاعدين فين؟ ماشي تمام. قاعدين فين يا ابني؟ سلام يا مندو. سلام. شفت؟ عشان انت مش متفق معاه. والله العظيم انت ما اتفقتش. بيهزر ايه؟ ايوه انت عرفت كل ده منين؟ انا مش فاهم. عشان خاطر المسج وصلت لك انت خلاص كده ترجمت ان انا كنت مع واحده وكنت بخونك. صوت مين دي؟ طيب هتجيب التليفون بتاعك منين؟ خدت التليفون بتاعك سجلت ضحكه فبعتتها لي فرجعت لك التليفون تاني. انت مش كنت مع مندو؟ كان معاكوا حد؟ مش معانا حد يا بسمله. وانت عايزه ايه دلوقتي؟ عايزه اتطلق يا علي. تطلقي ايه وتنيلي ايه؟ مش فاهم حاجه. يعني مين اللي بعت الرساله دي ولا صوت مين دي؟ ومندو التاني هرن عليه. يا مصطفى تعال. اخوك مندو فين؟ انا من شويه طلعت انا وهو راح لك الكافيه وبعتنا انا جبت طلبات. من شويه امتى بالظبط كده؟ كانت الساعه كام؟ يعني في حوالي الساعه 4 بس انا مش متاكد الصراحه. 4 بالظبط؟ ممكن.
هتروح معايا ولا ايه؟ لا انا هروح مشوار. مشوار؟ اه عاوز حاجة؟ حبيبي طب روح يا مصطفى. ماشي يا علي. الساعة 4 هطلع من الكافيه الساعة 3:30. هروح البيت عندي اعمل ايه وانا مش موجود؟ ما احنا كنا قاعدين مع بعض على القهوة. معقول يكون هو؟ ماشي يا عم.